لا بعرف، بس نحن هلا نحن تعون اكل خيو. لازم ندوقها بلا توم، بلا ما نجرب مع التوم. طعمها طيبة. لذيذة. Nice. رائعة. المطعم بده تنظيف بشكل يومي إجباري إجباري. إذا ما عجبتك فيها شوي حموضة أصلا. ايه بس كمان، بس كمان نشوف الكمون، إذا حطيت كمون زايده، بس الكمون غير لها لونها. أصدقائي كنا اليوم بمطعم بردة بألميرا، مطعم رائع جدا، كان الأكل كثير فيه طيب، جربنا تقريبا كل شيء، مشاوي، البرجر، حتى كان متبل، بابا غنوج، الفتوش كان كثير طيب، الكبة مليانة وطيبة، ال crispy كان طيب، الثوم خلينا نقول الثوم السوري كان كثير طيب كمان، نكهة يعني ثوم سوريا. بالمختصر خيو، بالمختصر ننصح اي حدا يجي يجربه، وعلى كفالتنا. على كفالتي انا يعني، جربت وبعطي انا رايي. وهذا الكرش بيعطي، هذا الكرش بيعطي. فيعني التجربة تعاد. نحن جايين من منطقة بعيدة، هو المطعم بألميرا، نحن جايين من أبلدورن، بس التجربة والمسافة يعني تعاد مرة ثانية. يعني ببساطة نسينا كل هذا المشوار وقت أكلنا الأكل. نصيحة تعوا جربوا تدعوا لنا. وأحلى شيء عنده آخر شيء بتنهيها، بدك بسلطة فواكه، نفس أرجيلة، بدك شيء حلو، موجود هون كل شيء بالمطعم.